وليس حيوان، وليه ورق وليس نبات، وليه لسان وليس إنسان. مين هو ده بقى؟ مين اللي عنده جلد وهو مش حيوان، وعنده ورق وهو مش نبات؟ ورق هو شيء جماد يعني. مين اللي عنده مين اللي عنده جلد؟ عنده جلد وهو مش حيوان، وعنده ورق وهو مش نبات. الكورة عنده ورق وهو مش نبات. كمل ايه؟ عنده سيبك من لسان. التاني. كمل ايه؟ خلاص سيبك من هو ورق. هو دول هتعرف. الورق الورق ورق ايه؟ تلفزيون. هو عنده ورق بس هو مش نبات. هو عنده ورق، عنده ورق، هو عنده ورق، هو عنده ورق، هو عنده ورق. الكتاب كتاب. مش هتاخد الدرجة دي يا محمد عشان ده سؤال سهل كان المفروض تجاوبه. عشان هي شوارع. ولسان عشان فيه معلومات. سهل. تمام. سؤال على على يلا